أكيد طبعا هي مباراة صعبة جدا، مباراة أنا في رأيي 3 نقاط أهم بكتير جدا من الأداء، وده يعني لمصلحة أتلتيكو مدريد في المباريات اللي جاية، وكويس إن هي جت في الوقت دوت بالنسبة لفريق زي فريق ليفانتي. المباراة طبعا في منتهى الصعوبة والإصابة على نفسهم في أتلتيكو مدريد، وخاصة إن في 3 لعيبة النهارده كانوا غايبين عن اللقاء. أولا فيليب لويس، ثانيا كوكي كان قليل جدا، ثالثا دافيد فيا، اثروا كتير جدا على كل خطوط الفريق بالنسبه للجبهه اليسرى. نبقى مع التاثير كابتن خالد. فقط لنشير ان مباراه غرناطه وريال سوسيداد انطلقت قبل 10 ثواني فقط في لوس كارمينيس، وغرناطه طبعا كان قد اقصي في كاس ملك اسبانيا على ارضيه هذا الملعب في المباراه الشهيره امام الكوركون الذي كان قد فاز على واقصى ريال مدريد قبل 4 مواسم. هي مباراة الدوري. سوسيداد يطمح في مقعد أوروبي مرة أخرى كما فعل هذا الموسم رغم أنه خرج خاوي الوفاق. خالد، نبقى بالطبع مع النقطة اللي تحدث عنها. التأثير كان سيء جدا بالنسبة لل3 لعيبة، كل واحد في الخط بتاعه. فيليب لويس كان قليل جدا حتى في التعامل الناحية الهجومية، ميس باس كتير وأثر كتير على مستوى فرقة الأتليتيكو. 2 في وسط الملعب، كوكي من أقل مبارياته، ويمكن الحمل كله اللعب كله كان موجود على فرقة على جابي، أحد أفضل اللاعبين اللي كانوا موجودين في اللقاء. 3 دافيد فيا يمكن لم يكن متواجد طوال الوقت اللي لعبه. ديجو كوستا الوحيد اللي اتحرك بشكل كبير جدا جوه ال4 مدافعين. الثاني حاجه او ثالث حاجه الاخطاء بالجمله لقله التركيز. عندما كان يقبل فريق اتلتيكو مدريد هدف كان فعلا التركيز كان بيبقى قليل جدا بالنسبه لفريق الاتلتيكو مدريد. بعد الهدف وبعد التعديلات شفنا يمكن هو عدل بعد الهدف الثالث تحديدا اللي جه من ضربه جزاء. شفنا تعديل وضربه جزاء. انا في رايي يعني ضربه جزاء بعيده شويه، مش قاسيه نوعا ما، قاسيه جدا، لان انا شايف ان هي فاول على اخوان فرانك، مش ضربه جزاء. يعني في ضربه جزاء ثانيه كان ممكن تكون لمسه اليد اللي كانت موجوده بالنسبه ما تحدث عن ضربه الجزاء الثانيه التي كان لاعب قريب جدا لم يكن بامكانه تفادي الكره، انما دي مش ضربه جزاء، هذا مستر جمال شريف، دي قاسيه جدا بالظبط. يمكن هو عدل بعد الهدف الثالث طبعا لانه حس، لان الهدف الثاني اللي دخل انا في رايي كان فيه سذاجه كبيره جدا. عندما تكون متقدم بهدفين مقابل هدف وعندك ضربه ثابته زي اللي حصل وبعد كده جت منها الهجمه. والغريب انه لا يتقبل، لان هناك اشاده ليس في هذا الاستوديو ولكن اشاده عالميه بدفاع اتلتيكو مدريد، لذلك احنا لم نفهم كيف جاء الهدف الثاني من لاعبين احيانا في مره في الموسم قد يفقدون التركيز. للاسف طبعا يمكن انت كسبان 2-1 وشايف المباراه صعبه جدا، المباراه فيها نوع من انواع التعقيد بالنسبه لك، ما عملش الشغل اللي موجود، اجيب كل لعيبه فرقه اتلتيكو مدريد موجودين جوه خط 18 واسيب الفرق الكبير لراس ان هو يتحرك 75 متر او 79 متر في طول الملعب امام 3 لاعبين، منهم الاثنين اللي انا ذكرتهم. كوكي كان قليل جدا وكمان فيليب لويس. انا اعتقد ان ده خطا كبير جدا يؤخذ على دييجو سيميوني، وهي مباراه برضه للاستفاده ولتعليم دييجو سيميوني. بس ده مش عاوزين نقلل من حجم فرقه ليفانتي فريق منظم جدا على المستوى الدفاعي، فريق خشن جدا على المستوى الدفاعي. ده الهدف بتاع روس، هدف ده خطا اول من كوكي لانه كان بعيد عن اللقاء، خطا ثاني من فيليب لويس وكان سهل المأمورية على روس. لذلك أنطونيو قال بأن ما كان عليه أن يتدخل بهذه الطريقة وهو يتزحلق يلعبها بسلايتنج. خلاص، ما هو اداله فرصة كبيرة جدا ان يعمل المراوغة بتاعته ويوصل يكون وش بوش امام المرمى ويحرز الهدف الثاني، وهدف صعب كان على اتلتيكو مدريد. نعم، هذه هي النوع من اللعبات التي يجب على المدافع الأخير أن يحفظ مركزه وأن يرتكب خطأ.